واح واح يروحوا ال basement، واح. Come on, come on, come on, good girl, come on, let's go, come on. هودي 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 هودي، نبلعوا الباب هاكا، نبلعوا الباب على رواحنا. هودي او. Come on, come on. Good girl. السلام عليكم. بارطاجوا ال live maximum باش نقولوا شكون ربح. شوفوا، راني من البارح في الليل وانا نعدل في الاسماء ونعد في الاسماوات، راني غير كيما كملت. والمشكل ما كانش عندي نجيبو غطاياك باش نهضروا لاباس. احوجي. هاي، كيما وعدتكم غادي نعاود لكم ال live باش نقولوا شكون يربح معنا les concours. Déjà راني اختاريت الرابح، درتها في واحد ال programme في الانترنت تاع ديري اسماوات كيما درت في ال concours تاع كبش العيد. ايا وذاك ال programme يختار الاسم على الزهر، so اختار لي الاسم. بصح نطلعوا ال live au moins 1000 1000 views باش نحط الاسم ون épingler شكون يربح. وعليكم السلام، كي راكم دايرين؟ هاني نلبس لكم بدعيه. ها قلتوا ما عندهاش البدعيات، وانا عندي البدعيات بالقناطر غير ما نلبش. Anyway، مرحبا بك محمد بين، كي راك داير؟ وعليكم السلام. فاتيه او سمحوا لي، راهم يكتبوا لي les commentaires، سمحوا لي. ان شاء الله راكم لاباس وراكم بالف خير. ما تنساوش غدوه عندنا رحله، نروحوا نشوفوا واحد الدار غادي نلعبوها رانا مشتريه. راكم عارفين، نقول لكم كيفاه الديار هنا في امريكان مبنيين. اللي راه يبني في كيسموها يبني في الجزائر ولا نعطي هكا يدي فكرات، parce que هنا البنيان تاعهم غير، راكم عارفين. بارطاجونا ال live because we have a winner, ladies and gentlemen. ولي ما ربحش زعما ما تزحفوش. شحال دخل من واحد؟ قريب 1000 واحد شارك في المسابقة. طيب نختار غير واحد parce que ال colis غالي شوية. بصح انايا زعما لو كان جات عليا ولو كان زعما جا عندي بزاف الدراهم نربحكم كاع كاع اللي يبغوني ويبارطاجوا لي، ماشي يبارطاجوا، يتفرجوا لي في ال live تاعي، يعطوني كلمات الحلوين. والله العظيم لو كان جات like in my power لو كان كاع ربحتوا معايا. جبه شابه، thank you سعد بابيليون. هارك عارف الجبة تاع القبايل انا نموت عليهم. راهم بزاف الناس يدخلوا لي في ال live تاعي القديم تاع كلبس القبايليه ودرت معاها الذهب، وحي غادي يدخلوني النار الجهنم. يا ودي راني عارفه العباية تاع القبايل ما يلبسش معاها الذهب، بصح انايا متزوجة بفلسطيني، وهما الفلسطينيين في العراس، ماشي في العراس، في الخطبات وفي الحنة لازم تلبسي الذهب. صافي انا خلطت خليط خليط، خلطت التقاليد تاع الجزائر مع التقاليد تاع الفلسطينيين. انا بروحي ما عنديش ذهب تاع القبايل، bijoux تاع القبايل. So كي ندير؟ نروح بلا والو، وراني عارفه بلا ما تقولوا لي. قصتي وليت شفتو كي نقصت، قلت لكم انا كي نعاول ندير حاجة، كي نديرها في راسي حاجة تاع ننقص ريجيم ولا anything نديرها. وعلى بالكم هذه العباية شريتها في ماما شريتها لي في شحال، وبنتي الصغيرة عندها عباية كيف كيف لبسناها في العيد تاع 2000 وقيله 2018، راني عقلتها. جاتك الشابة بدعية تاع ما شاء الله. صحيتي سهيلة، thank you so much. طلعونا live خفو باش نقول شكون راه ربح. شوفوا انا كي الاسم خرج لي انا تاني تفرحت، قلت انا ربحت. بصح هذه اللي ربحت، سمحوا لي الرجال، مراة ربحت هذه الخطرة. وما تقولوش زعما دائما انا نختار مراة، هذه زهر. انايا les abonnés تاعي كثريتهم نساء. هذه اللي ربحت كانت تتفرج ال live تاعي من اللي بديت من العام اللي فات. So نتوما كاع تستاهلوا تربحوا، بصح هذه خاصة تستاهلت parce que هذه في الحق كانت تبارطاجي لي ال live كي كان ال live يطلع لي غير 10 ولا 9 تاع نتا، تولي تبارطاجي déjà راهي تفرج، راهي عارفه روحها شكون parce que هي دائما معايا. زيدوا طلعونا ال live 1000. يسلمك. صاي بديت نصوم، الصيام تاعي بدا. وعليكم السلام حبيبتي، جيتي تهبلي ما شاء الله. وش تاني بغيت نقول لكم، وقبيله درت ال live وقدام لك طحته واحد الراجل كبير زعما قصفني في ال live وقصفته، و tellement لي زعما قصفني كلي غاضني شوية parce que هذا راجل كبير، ما نعرف لا عنده Alzheimer's، ما نعرف لا عنده كاش مرض، عنده dementia. ودخل في ال live يعاير فيها وكاع، وكاع داك الشيء وغاضني، parce que قلت له انت لو كان جيت فيك تروح تجيب عمرك، ما تقعدش هنا تعاند في بناتك في ال live. بصح هذا بالك مسكين ما عندهاش باه يروح العمره، بالك هكا غاضني. راك تفرج، معليش قصفتني، معليش ندير كيما جدي وراني نطلب منك السماح، وان شاء الله ما تعاودهاش و ça y est. اللي يربحها بصحته. مازال ما قلت شكون اللي يربحها. طلعونا ال live خوفو، طلعونا ال live 1000، sinon ما نقولش، sinon le concours ça y est اليوم تحرم. Hi sweetness، هاي ونا القطة، هاي ونا زلدة. Thank you so much عادل ديدي. ها ونهضروا في لغات في زوج. What is it؟ Okay flip it. هاكي قلبيها وجبدي، ماشي حاجة صعيبة هذه. روح go. زيدوا طلعونا ال live، يا رانا غير في 400 ندورو. ها شوفوا كي راني نتقلش دروك، ها كرعيه طوالو دروك، راني والفت ال live تاع ميلكا، ميلكا قلت لك تاع 1000 وتاع 2000. يا درا كتبتي اسمي في كتبتكم كاع، راني من البارح نكتب في الاسماوات من هكا. كي ندير مسابقة لازم نديرها عن طريقه واحدة اخرى، parce que هذه تاع 800 اسم تتكتب بزاف، ولات لي خدمة هذه، normalement يخلصوني فيها على بالكم. سام فاطمة شكون ربح هذا؟ وين دخلت؟ مازال ما قلتش، راني قارعه ال live الحق 1000 باش اللي ربحت تشوف، parce que ما شكيتش راهي دخلت. لاباس وكي راهي العائلة؟ لاباس الحمد لله. بارطاجونا ال live خوفو maximum. وعن الله يبارك. صحيتي راديا، شكرا شكرا. بارطاجونا ال live. ايوا نزيدو نحكو شا كنا نحكو في اللوطو وتقطع لي ال live. نحكو على toxic masculinity في الجزائر، هي ال masculinity toxic، زعما الرجوليه. راكم عارفين الرجوليه، كاين الرجوليه نيشان وكاين الرجوليه العوجه. اليوم غادي نهضروا على الرجوليه العوجه نتاع وحده كي تدخل في كاش بلاصة هكا ولا يبداو زعما يطيحوا لها في الاحترام، يبداو يقولوا لها صوالح harassment، حنا نعيطوا لها harassment، باش ديك الانسانة ما توليش تخرج وما توليش دير ال live وكاع، زعما تقول لا راهم يطيحوا ولا راهم يقولوا لي صوالح ماشي شابين ما نزيدش ندير. هذه يعيطوا لها toxic masculinity. هذه ما تفوتش معايا انايا. Yes I am married. انا هذه كاع ما تفوتش معايا. انا واحد يقول لي كلام ماشي مليح ولا ما يحترمنيش انا ولا راجلي، bloque direct ونزيد ندير ال live، parce que هذا العقلية تاع غادي نحرموا عليهم باه ما يزيدوش يخرجوا تاع هذه في الجزائر. كي كنت تروح الجزائر كاينه هذه، غادي تخرجي ضروك ايوا واش يقولوا برا، علاه راهم يحكموا فينا كاع هكا. No toxic masculinity، تعلموها تعلموها تعلموها. وعليكم السلام زينب، كي راكي؟ مساء النور. راه الرابح راهو عندي، نعرف راني عارفه شكون ربح. ماذا بكم بارطاجونا ال live، نطلعوه 1000 باه نقولوا. وعليكم السلام. السلام عليكم بو عزب الحسين، كي راك؟ Hi اوغاد، اوغاد how are you؟ بصحتها يسلمها. مازال ما قلت لكم شكون ال live ماهوش باغي يطلع، رانا قاعدين حتى كي يطلع. راه عندكم النهار ولا الليل؟ رانا نسقمو هنا في التحت، بالكم تشوفوا المطرح تقولوا راهم دايرين كوري من تحت. رانا نسقمو مازال. هبه مازال ما قلتش الرابح، لازم ال live يطلع لي 1000 باه نقول الرابح. وماذا بكم الرجال اللي راكم تدخلوا في les privés، ما تضلوش تدخلوا privé وتعطوني تليفونات ال numéro تاعكم. انا تليفون ال numéro تاعك شندير به؟ كي راك تدخل لي وزعما اتصلي بيا، شندير بك وبالتليفون numéro؟ Please احترموني كيما راني نحترمكم، ما ديروش صوالح. والشيرات كاينين، الشيرات اللي يدخلوا للخاص نتاع مصطفى راجلي. انا غادي نقولها لكم خاطره واحدة برك، راجلي متزوج، راجلي ماهوش مطلعها كاع فيكم. كي تدخلوا له في الخاص ديرني انا الزوجة وكاع، دوك كاش نهار هذا الاسماء راكم تدخلوا عند مصطفى غادي نفضحكم، نحطكم في ال page تاعي normal باش الناس تحاذر، تكون عندها زعما ها نعلو الشيطان. سكتنا لكم بزاف ça y est، كتبتكم كاع جنة الفردوس اللي partage لي كتبته. Toxic masculinity. وعليكم السلام ليلى. So زعما تعليقات سامة ما فهمتش باش يبدا اسمها. ها طلعونا ال live 1000 ونقول لكم، نكتبها ونقول لكم. فاطمة قبيل ما فهمتش قصتك، الاستاذة في الماريكان يضربوا؟ لا ميرا الاستاذة ما يضربوش، ممنوع. انا حسبت راكم تسقسوا زعما الوالدين est-ce que يضربوا ولادهم. Non، هنايا الاستاذة تضرب طفل، non، هذيك bizarre، وحده تضرب تلاميذ، non، هذه مكاش، ممنوع هذه. انايا ما نظنش مش مشكل لاني ما نربح، المهم اللي يربح ولا اللي تربح الف مبروك عليهم. اليا سنتين، شوفي عندي زهري ماشي مليح، بصح زعما oui طاحت، حبسوا، قريب ما طاحت من ال fauteuil هاكي. So نعاود نقولها لكم، الشيرات اللي راكم تدخلوا الخاص تاع مصطفى خطيكم، parce que راهم زوج يدخلوا له كل يوم ويهضروا معاه، زعما باغيين يهضروا معاه. ما تخلونيش نحط اسماواتكم في الصفحة تاعي، كاع الناس تولي تعرفكم نتوما شكون، okay؟ ما تضلوش ديروا الصوالح تاع الحرام، ندخل له في الخاص. هاو صاي بغيتو تداسروا بالخف، هاو كيفاه. ها شوف نبيل مصطفى تاني، مصطفى مسكين ما يعرفش الدارجه، دخلوها له قالوا لها وريت شوفي قرايشه، تقول لي وحده قالت لها ما عليش دير الزوجه. كاينين ثلاثه راهم يدخلوا لها في الخاص. قال لي كل خطره قلت لها bloquer لهم والديهم، قلت لها déjà ما تبلوكيش، لازم نقبض اسماواتهم باش نحطهم كاش نهار. مازال ما قلتش ربحت، غادي نقولها ون épingle. وسمحوا لي قارعوا قارعوا ندير. راكم تسمعوا فيا مليح؟ انا نتفرج بصح ما بارطاجيتش. مريم ما بارطاجيتيش، ما دخلتيش معانا، سمحي لي. طمطومه كاش واحد زواج من تم، كاش وحده زواج من تم. انا ما نعرفش حتى الناس، لو كان كنت نعرف الشيره تاع الزواج لو كان عائلتي راني طلعتها كاع من الجزائر. ما كانش، انا بروحي راني نحوس على وحده باش حماية يتزوج بها، وتراك جاي تقول لك وهذا زعما ساكن في الماريكان وما لقيتش. ربي يحفظ ولادك، شكرا، thank you محمد سعيد. J'espère que vous avez compris. امين مينو، شا قلت لي نتايا؟ حبسوا تشوفوا، ما نعرفش نقرا français. قلت لي نتايا I hope you understand. لا بصح ندير translate، معليش، كتب français وندير translate، مكاش مشكل. المهم المشارك، ايوا طلعونا live الف باه نكتب لكم المشارك. راهم يدعوا لك، راهم يدلوعك طمطم. ما فهمتش فوزيه، حطيهم فاطمة اسماواتهم، خلي غادي نعطيهم، انا مانيش تاع الفضايح وكاع، غادي راهم يتفرجوا parce que هادو مدارين يتفرجوا، غادي نعطيهم chance. يا خطيكم من عند مصطفى، انا لا درتوني ضره غير خطيكم، parce que انا مانيش سهلة في العشره، راكم عارفين. هاو انا نجيبك هنا في الدار ضرتي، تعرفي بلي نخدمك تاع بصح، هاو تولي تنقلي الدار والكوزينه وكاع نتقلش عليك وتحطي لي فطوري، هاو تبغوا هكا الحقره. انا ما نبغيش نحقر، خلينا tranquille. Sinon تعاودوها غادي نحط لكم اسماواتكم. و déjà مصطفى قال لي ما ديريش هكا، قال لي non، قلت له خليهم باش كي يعاودوها نحط لهم اسماواتهم في الاخر. معليش، كيما يقول لك desperate times call for desperate measures. هنا ب l'anglais واحد كي يكون هكا desperate، كيف يقولوا desperate بعربيه؟ زعما ما لاقيش عليها وين، قادر يدير اي شيء، okay، قادر يدير اي شيء. So معليش، عطينا لهم فرصه، راني قلت لكم خطيكم المصطفى. داروا كيفاه لقاو مصطفى الفيسبوك تاعه؟ راني حيره، ديروا عليه recherche، هو déjà اسمه في الفيسبوك ماهوش مصطفى كاع، حاجة واحدة اخرى. So انا بارطاجيت، ان شاء الله نكون رابحه ان شاء الله. دوك نشوفوا شكون ربح وشكون ما ربحش. مشا جينا نهضروا. جوري العبي العبي العبي، اي ما تخافوش اللي ما ربحتوش، زعما كل خطره ونديروا انا ندير صوالح كيما هكا، واللي زعما يربحوا معايا في المسابقات راني نحط اسماواتهم باه المرة الجاية ما نعاودش نجبد اسمهم because it's not fair. انتي منين من البلاد؟ انا زايدة في تيارت. السلام عليكم اختي الغاليه، تحياتي من ولاية وهران. تطوان شيء معناتها تطوان، مانيش عارف. Anyways تحية ليك وناس وهران. She sent me one year here. Thank you Jasmine Mo. Jasmine راني عقلتك انتيا بصحتها اللي داتها. يائس desperate، هايوا الناس كي surtout وحده كي تكون desperate قادرة دير اي حاجه. So زعما مازال ما قلتش اميره شكون يربح. قلت لكم طلعوا لنا ال live 1000 باه نكتبها شكون. ها ماكمش راكم تقلشوا عليا اليوم. It's okay، I don't mind. اللي راكم جدد معايا ديروا لي abonner. هذا اللي دارت هكا وحده ما تتهمش للراجل مزوج باولاده الله. بصح هذه كاين بزاف، انا يحيروني اللي وحده تتزوج مع واحد، صح اللي مطلق معليش يعاود يتزوج، ما كاش مشكل، بصح وحده تتزوج مع واحد مطلق و en plus عنده ولاده، صح لهذيك هذاك ولا هذوك تزوجوا عندهم ولادهم في زوج، صح. بصح وحده اللي jamais تزوجت وتزوجت مع واحد عنده ولاده، زعما كيفاه الحاله؟ علاه تدخلي روحك في هذا؟ بصح كل شيء مكتوب، كل شيء ومكتوب، زعما احنا ما نجوش قبل مكتوب ربي. بصح كاينين نساء اللي ما يحيروش، يلقى واحد متزوج معليش ارواح نهضروا، يسيو زهرهم، you know what I mean؟ ما فيها والو دحو. بصح انا تجي وحده عندي ضرتي راهي تشيب معايا، راهي تشيط، parce que راكم عارفين انا العقلية تاعي زعما simple كيما راكم تشوفوا، بصح خطرات نقبيح شويه. هاو نوضها على 4 تاع الصباح، نوضي حدي له الحواله، حنا زعما ما نحدوش، نوضي دير القهوه، ما نوضش انايا، وجديد الصغار اللي يكون نديرها خدامه ولادي normal. انت راكي باغية المعيشه، هيا روحي دروك خدمي لولادي، اروحي دروك اروحي خدمي. انت قلت ذهبت الاخلاق يا عماده الحياء، شو تسامح راهم يديروا كيفك ماشي غايق. ها طلعوا لنا live، قريش ارسلت لك في الخاص نونا محمد، الخاص ما يجي انا نقراه، راهم يطلعوا لي بزاف لكم messages في الخاص. السلام عليكم، اول مرة نشوفك ما شاء الله عليك، thank you. ديري لي abonner، مازال ما قلتش لي ربحت. طلعونا live، بارطاجونا live au moins 1000 باش اللي ربحت راهي تكون معانا، parce que ما شفتهاش دخلت كاع. وهادو كيفاش يعرفوا ال compte تاع راجلك تما؟ هادو شرشو غاية. هاي وهذه اللي راني زعما كيما نقول لك راني حايره وين و déjà راجلي ماهوش داير حتى اسمه تاع بصح في الفيسبوك، داير اسم واحد اخر، ماهوش كاتب مصطفى. كيفاه قبضوه؟ I don't know. وكاش نهار يا الشيرات غادي نفضحكم تاع بصح وبصحيح. اي حرزوا رجالتكم راكم تفرجوا عليا. هادو زعما راهم باغيين، هادو ماشي راهم باغيين مصطفى، راهم باغيين ماريكان، راكم عارفين راهم باغيين ماريكان. قلت لهم راكم من نيتكم، هاو بغيتو ديروني انا ضره كاع من الناس، كاع من النساء، انا ديروني ضره، انا صعيبة شوية في المعيشة. ها انا نبغي نرولاكسي نلهى بال live، وانت بدلي لي les couches تاع الصغيرة وما تهضريش، sinon ترجعي للجزائر، نجيبك خدامه باش تندمي على النهار اللي قلتي معليش نتزوج براجل متزوج. انا هذا التفكيره تتغيري كي تجي عندي تتغيري. قالت لك وين في بoston؟ انايا كبرت في ريفير ام مريم. نقلعوا هذا قرأت سعاد صاي، هذا شفته راه يهضر على روحه، هذا سامح ولا مش عارفه، هاي سامح ولا صابر، خليه يتفرج ويموت يطرطق. الناس اللي تهضر لك على الاخلاق والتربية الصافي هما ما عندهمش، راه يهضر على روحه، خليه يهضر، خليها blah blah blah. If you don't like my live you can get out. Hi baby. Okay go throw it in the trash. روحي قيسي فج. الله يخليك قرينا كل يوم كلمة جديدة نحافظوها بالانجليزية. معاد فرجت ال live تاعي تاع قبيلة، قلت لكم واحد اللي يعيف نقول له disgusting. هذه اليوم الكلمة تاعنا disgusting، كيما هذا الزرموميه اللي راه سامح مانيش عارف هذا، نقولوا له ب l'anglais disgusting، واحد يعيف اللي يهضر معاك وتبغي زعما تكسرها تقول gross ولا nasty، راكم عارفين. في تا ما تروحش حبسوا تشوفوا نقلعوا هذا القرلو منا. Goodbye. كي غاية كي نبلوكي علامة. السلام اختي، راكي منورة الله يبارك عليك. رانا قريب نلحقوا 1000. ها هي وين القطة، نلحقوا 1000 باش نقول لكم شكون ربح. ها هي وين زالدة، هذه طايره ثاني، هذه طايره زلدة. غني له غنية تاع وردة شارلو مونتي، خدامة عندي جيبها ماما تهند، وانا شارلو مونتي كاع ما نصغلهاش. يصفوا عليك في les commentaires، راهم يصفوا عليك في les commentaires. مازال ما قلت شكون اللي ربحت. مازال ما قلت شكون اللي ربحت حتى كيطلع لي live mail. اي قارح تشوف شا قال لي هذا، مانيش قاعد نفهم فيه. قال لك اني تعيشين في دياثة الوكاهة. لو كان غير جيت شباب ما تغيرش، بصح حتى ماكش حتى شباب وراك تهضر. ها حبسونا بلوكيك déjà باش ما نضليش نعاير فيكم بعد ندم عليها. block goodbye روح. راني بلوكيته هذاك مسكين قاعد كل قرلو فليطوكس. وعليكم السلام من غردايه. بارطاجونا ال live maximum باش نقولوا شكون يربح، مازال ما قلت شكون يربح. thank you بيبو ياسين. زيدوا شنو نهضروا. قبيلة وحده تاقاتني في واحد الفيديو تاع وحده تدعي على الناس يديروا لايفات ورفدت القران ياك، قالت لهم حق المصحف لا نقيتكم وحده بوحده، لا قلحت لكم الصفحات وحده بوحده. با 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 با, با. عندك كاع هذا الجهد في الفيسبوك وانا ما على باليش. واو غادي تقلعي لنا الصفحات كاع. وانتي شكون؟ انتي وينها الجامعة خرجتي منها؟ انا يا مارك زوكربيرغ والصفحة ما قلعهاليش، بغيتي تيا معصبت لي شعرك حرف الف من الباء ما تعرفيش تقرايه، وغادي كيف غادي تقلعي لنا الصفحات؟ قولي لي يا اختي. déjà هذا علم شباب باش نعرف. شحال هبطي في الميزان راكي باينة شيانيتي في وجهك؟ 6 كيلو. حكينا كيفاش توف الخدمة، حكينا كيفاش توقفي بين الخدمة والاولاد. انا كي نخدم ولادي يكونوا يقراو، ولادي زوج الكبار ولادي زوج الصغار، انا نخدم من الدار، يقعدوا في الدار. بصح مصطفى الايامات اللي نخدم فيهم هو راه قاعد في الدار، صافي هو يعسهم هاكا، نسمح فيهم زعما كي خصهم كاش حاجة زعما تاع انا لازم نروح نعاونه نخرج normal. هي تجي سهلة من تخدمي من الدار. وزعما التربية والخدمة انا كي ولادي يجوا من l'école نكون قريب كملت. شكون هادي؟ هاي كي راكي يا ندى؟ واش من مسابقة؟ مسابقة تاع البارح الله ما بغاش كاع يلحق لي 1000 باش نقول شكون ربح. مهم تعجبيني كي ديرهم فليطوكس. الفليطوكس على بالكم البارح هضرت مع روحي كي المهبوله، هضرت مع روحي منا هكا ما ترديش غير فليطوكسي، ردي بالاحترام وفليطوكسي، خطينا من هذه تاع. قالت لك هذه راهي على كارولين ونوال ماشي الناس الكل. ما يعليش كارولين ولا نوال، وكي تبدا تهضر لك نطيرهم الصفحات زعما علاه ما تبغوش هاد الصوالح، ما تتفرجوش هذه تاع نطير لك الصفحة من صفحة. ما عندكم ما مدخلكم في الصفحات تاعهم، هما راهم يبينوا رواحهم في ال live، راهم كما يقولوا مرسكين ب privacy تاعهم. يا اختي انا ما تعجبنيش وحده ما نتفرجش، ماشي نتفرج ونطير لك الصفحة. با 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 حنا نجاو غير في الصفاح نطيروهم، بصح الصوالح الكبار الاخرين تاع العلم وتاع كما يقول لك Pulitzer Prize ولا Nobel Peace Prize ما كانش، حنا نجاو غير في الصفاحي نطيروهم. وعليكم السلام اختي فاطمة، الله يبارك، سنة سعيدة. thank you شكرا. قال لك هذا سقاي شعرك، شو معناتها سقاي شعرك؟ كيفاه نعرف شكون ربحت فينا؟ قلت لكم طلعوا لنا ال live mail، ما بغاش يطلع ال live mail معليش غادي نكتب الاسم دروك. Are you guys ready? okay غادي نكتب لكم الاسم دروك شكون اللي ربحت. okay ونديره لك يفتشوا غاية راهم حاسبينك راكي طلقي دراهم عند الباب. Hi فايزة thank you so much. ها راك عارف منير راهم حاسبين هنا كي يجوا زعما دراهم ما يطيروا هكا نروحوا نقبضوهم من السما. حبسوا تشوفوا نكتب شكون اللي ربحت ومن بعد نحكوا على كاع السؤالات اللي سقسوا فيا. okay ولا راهي تتفرج، ان شاء الله راهي تتفرج. ها هو هنا الاسم راني كتبته، لا خرج ليا لازم ندير له épingle. I need to pin it. وراه الاسم راني كتبته الاسم، شكون راه يشوف فيه؟ رشيده ندير غير المدافي هذا مكان يا. كتبت الاسم راح لي. Hi الياس، الياس how are you؟ ما على واش يخرج الاسم. وراني عارفه دخلوا على المسابقة دروك، صاي المسابقة ما كاش، فاطمة ماهيش interesting to watch. Anyways ربحت، كتبتها بصح ما خرجتليش. سموها رنوش Espoir. بالبركة عليك. كتبي لي في الخاص باش نعطيك الواتساب تاعي باش نتصلوا. نعاود نكتبها parce que ماهيش تطلع لي، مانيش عارف علاه. رنوش راكي تفرجي فيا، راكي ربحتي. رنوش Espoir كيما هكا ياك، كيفاه ن épingler ها؟ اي علاه ماهيش تطلع لي التعاليق تاوعي؟ شوفوا لي، راحت لي. ها هي وينه؟ Thank you. نديرو épingle هذه. كيفاه دروك؟ سمحوا لي épingler ها، ما طقتش ن épingler ها، على بالكم مانيش عارفه هي مكاش الاسم. لي راهي تشوف الاسم عاودوا كتبوها لي من تحت باش ن épingler ها، parce que انا ما لقيتش وين كتبت. حبسوا تشوفوا نحوسوا. هاي هاي، والله لا راح لي الاسم، وين راح؟ والله لا راح. واه البارح طلع لي trois. دروك شوفوا كي كتبت الاسم عندكم راهم بداو يطيحوا لي من live كي لقاو ماشي هما. It's okay، معليش. انا راني نكتب، ما قريت كامل. I'm working fine. I'm proud of you. Thank you Faiza Book. Thank you so much. Faiza, do you have a daughter that lives in Washington or a sister, someone that wants to get married؟ لخاطرش عندي حماية راه باغي يتزوج وما لقاش. راه خارج اسم بصح ما راني باغي ن épingler ه. حبسوا تشوفوا كي نديرو، قارعوا تشوفوا. والله ما طقتش، ما طقتش. رنوش وراكي؟ راكي ربحتي. هات صحيتي يا كامون بان. ها هي وين اللي ربحت، راهي من تحت درت لها ال épingle. شكرا جزيلا اللي كتبتي ال épingle تاعها ومبروك عليك رنوش. هذه رنوش كي خرجت البارح شوفوا درت دعوه قلت اللي يستاهلها يربحها، وسبحان الله هذه رنوش راني عاقلتها من اللي حليت الصفحة تاعي. كي كان يطلع لي ال live تاعي 5 تاع الناس ولا 6 تاع الناس، دائما هي كانت ت partager لي live، دائما كانت تتبعني في les lives. So كي خرج اسمها سبحان الله اللي طلبته من ربي خرج. ما على بالهمش باللي ال niveau de 10. واه منير كيما قلت. Hi Desert Rose, how are you؟ مبروك عليها. انت من اي بلد؟ هي من اي بلد؟ مش عارف دوك تقول لي. شاجي تقول شحال في عمر؟ عندها وقيله 32 عام هكا. السلام بنت بلادي. وعليكم السلام. شوفوا ال live راه بدا يهود لي parce que راكم عارفين، اما لي مين ال live راه يهود معليش. شوفوا اللي راه باغي يطلع معايا يهضر في ال live، مرحبا بكم نطلعكم. ستيفن ديفيد، are you Arabic؟ مبروك رناش. بصح لا راكم رجال، ما نطيقش نطلعكم. So اللي راه باغي يطلع معايا مرحبا به، ارسلوا لي request. ولا تشوفوا شكون عامل. جنة الرحمن، جنة الرحمن، جنة الرحمن، انت مرا ولا راجل؟ وعليكم السلام. صاي بليقيته، عقوبة لي، عقوبة ليكم كاع ان شاء الله. Alright, so شكون راه باغي يطلع؟ علي ذهبي ما نطلعكش، قلت لك ما كاينش الرجال اللي يطلعوا معايا. شا قلتي لي نتيا؟ قلتي لي يا حي make us win I promise. ان شاء الله. ان شاء الله الف مبروك عليها وقبل لا اكل ان شاء الله. الصمت دواء، الصمت دواء. ها خطرات الصمت دواء، الصمت يجيفني. خطرات الناس تقول صوالح ماشي مليح ونقعد ساكته هكا نطرطق، لازم نهدر. واه طلعيني، اروحوا تشوفوا نطلعكم شكون، بصح ماشي نشوف فيكم اللي راكم. Alright، دوك نبدا نطلع الناس. ايا يا قالوا تشوفوا لي طلعت هذه سموها هاجرة وقيله. طلعيني نفهمك، مش تفهميني. مبروك عليها العقوبة لينا ان شاء الله. هذه ما بغاتش تطلع. Next. كي ترسلوا لي request لازم ديروا في راسكم غادي نطلعكم، okay؟ ماشي request خاوي هكاك. حابسه تشوفوا X X X X، قارعوا تشوفوا. هيا نشوفوا شكون غادي تطلع دروك معانا تهدر. قالت اختي غير خطيك باغي تجيبي له رقاد تولي كيما اكرام. شكون هذا اللي تولي كيما اكرام؟ عقوبة المرة الجاية ان شاء الله. اللي راكم ترسلوا لي request باش تطلعوا، كي ندير لكم accept ما ديروليش decline. وعلاه راكم ترسلوا لي في request mais ما كنتش باغيين تطلعوا؟ والله العظيم. حبسوا تشوفوا شكون هذه تاني. ارواح مبروك عليها. بصح ما طلعت لي في ال live اليوم. ويا ورنوش راكي ربحتي. هل طلعيني؟ راني نرسله به يطلع ماهوش ايا ما نطلع حتى واحد دروك. Bye، سمحوا لي، راني اللي نرسل له decline. اه طلعيني، ارسلي لي خبرينا شو ربحت. كي نروح نشري لها الصوالح نوري لكم. لا بغات، كاين اللي ما يبغيش، لا بغات نوري لكم. عندي بنتي تقرا في الجامعة، نعم التربية، أرواحي تخطبيها. كامي باشا، بصح وين تسكن هي؟ لا تسكن في الماريكان صح، ولا ما تسكنش في الماريكان هو ما غاديش يجي للجزائر، هو فلسطين وما بغاش يروح يخطب، قال لك لازم يلقاها قاضي ماضي واجد هنا. قال لك دايرة تو تو تورو، دايرة تو شي تو تو تورو شي معناتها هذه. كوثر عزوزي I am married yes. عرفتيني؟ ما نعرفكش فما قراش، ما نعرفكش، اسمح لي. الله يبارك فيك، thank you. حبسوا تشوفوا شكون باغي يطلع نزيدو. I can't find anybody اللي راه باغي يطلع. ايا عطيتكم وانا ربحت ولا لا؟ ها حبيبه، لو كان جيتو حدايا ساهل ماهل، قاضي ماضي. بصح حنا باه ترسي كيلو، تعرفي شحال يدير كيلو؟ قلت لك colis، تعرفوا شحال يدير؟ يدير بزاف. بعثت لك، حبسي تشوفي، قلت لك روحي تشوفي طلعي. راكي كاتبه اسمك بالشنويه ولا مش عارف واش المفيد؟ شو ولا معناتها واش المفيد هذه؟ علاها جوري ليا طلعت لنا كاع السكوتش تاع البنتوره عندكم. هحاول بس لكم اليوم البدعية وكاع. قولي لها نرسلها لك من فرنسا. Moi aussi juste راني عارفة جازمن، ما حسبتو ما نعقلكمش. الصلاة أختي فاطمة بارك حافظي عليها، الصلاة برك حافظي عليها إن شاء الله. نبيل قلت لك ما نطلعش الرجال. سام جديدة معاك، تبعت ال live تاعك وعجبتني، thank you ام صاروا. اللي راهم جدد معايا ديروا لي abonner. او كيفاه؟ شوفوا راني من البارح لليوم لحقنا شحال؟ 42 abonnés ياك. شا قلت لكم كي نلحقوا 100 نديروا cadeau تاع ذهب ياك. راهي تشوفوا هي الصغيرة الستوته، نديروا cadeau تاع ذهب. والله. لا نبغيك حبيبتي، فهميني كيفاش ندير الله يفرحك. كيفاش ديري؟ شا ديري؟ شوفوا، نقول لكم طلعوا هضروا معايا، تلقاو غير رجال طلعيني طلعيني. انا كي نطلع راجل ونهضر معاه، وين راهي الفايده؟ زعما علاه؟ المراة صح كي راه التربية bla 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 bla، بصح راجل زعما. نتوما تبغوا نساكم يهضروا مع الرجال في ال live؟ Je pense. مازال ما عرفتينيش؟ نوفا ما قراش راك لعبها لي، زعما نعرفك ولا مانيش عارف ولا كاين تاريخ ولا ما نعرفكش خويا، I don't know، ولا اختك، ما I don't know who you are. حبس الثلج واه. moi فوديل de تلمسان، bienvenue. Hi فوديل de تلمسان، كي راك داير؟ سلم على ناس تلمسان. بصحتك البدعية. واش احتفلت بالناير ولا لا؟ كي حالتي كيما حالتك، ما احتفلت ما والو. شيماء بلو، I'm here for the first time، ما راني فاهمه والو. Hi شيماء بلو، ديري عندي abonner. البارح درت concours تاع colis من الماريكان مع مرقش، واليوم قلت شكون الرابح. هذا مكان كل خطره وندير موضوع، خطره نهضروا على الشكيل، خطره نهضروا على موضوع شباب، كل خطره وكيفاه. اسمي امال، طلعيني انا مرق، ديريها ليا ال cadeau. حبسي تشوفي امال وين راكي مولا هادي، هاي نشوف نطلعوك. لا تطلعي، راهم حشمانين. علاه تحشموا؟ يا هاو تحشموا مني انا normalement. شوفوا طلع لكم ال live، راكم عارفين هاو كيفاه. مساء النور. اسقاس دا مربوح، اسقاس مقاس. اختي كي ديري ال live ديريه شوية بكري. نحاول parce que انا نخدم حتى كيما اليوم كان عندي off، بصح كنت برا مع الصغار، وانا نخدم من الاثنين حتى الجمعه، نخدم من الصباح حتى 5:30، so راكم عارفين شويه. اختي كي ديري ال live صايغ très belle robe. حبسوا تشوفوا شكون راه طالع معنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. Hi, how are you? I'm good. How are I'm you? good. صحيتها، راكي جبتيها. I lived in USA for 3 years though. Oh, so you're in the US right now? No, not yet. I'm on vacation to like I'm home. I'm in Algeria، يعني في الجزائر. أكيد في الجزائر، اي عارفينها بروحك. Hey, my name is Amal هيا. and I'm 21 years old. Okay, like my English isn't that well though. لا، your English، على بالك l'anglais تاعك راكي جايبتها very I very well. appreciate it. I like your accent. I love it actually. Thank you so much. انا ال accent تاعي، ديك الخطرة كي درت live قلت لكم ال accent هذه ماشي زعما تاع هذه. واحد كيجي صغير مهما يروح، يروح الامريكان، يروح لفرنسا، يروح لبلجيك، anywhere he goes، هذيك ال accent كي يكون صغير تكبر معاه، فهمتوا كيفاه؟ بصح واحد اللي عنده accent كيما انت ماشي ما يعرفش يهضر l'anglais، عنده accent وصاي، هذا مكان. قولي لي اموله، غادي نحشمك. Okay، معليش. تفضلي. Yes, of course. كي تجي هنا الامريكان بدك واحد فلسطيني ولا no؟ والله like I'm still suffering with college and I study like ودي ما medicine. تحضريليش على ال college، حنا كاع رحنا للجامعات، وانا déjà كي خطبوني كنت في الجامعه، او كيفاه؟ أنا قرايتي زوجت فيا، ماشي غير قراية وصاي، شغل واه ما واه. نجي no just معليش، راني vacation. نزعق. انت شوفي في غرضك. I في really غرضك يا appreciate امال. it. انا غير نزعق زعما، لا حبيتي لا هكا لا يا جاك في حبيبي. راسك. ايا خليني ندي واحد فلسطيني ويدير لك واحد ضربه واحده، راني هنا عيطي لي. الله يسمك، الله يحفظك. وين exact؟ Like where حنايا exactly? نسكنوا in اوهايو، جواه كليفلاند. Oh, I live in Washington DC, like Maryland DC. واشنطن DC، 5 سوايع راني عندك. It's not too far. خلاص. تخافيش. إن شاء الله كي نجي نتلاقاو بالخير إن شاء الله. ان شاء الله، ما تخافيش، نجي عندك وتجي عندي كلي. الله شوفي كلي يحفظك راكي إن شاء انتيا الله. راكي كيما اختي. الله يعزك إن شاء الله. زعما الله ما ينورك. تحشمي ما والو، ما تقولي وانايا زعما ناس ملاح. انا ماشي من دوك تاع ارواحي راني غير دايرت لك ال live هكا نتقزوت في ال live ومن بعد مور ال live ارواحي نخرجك نسهروا، no. Yeah, right. So ما تخافيش، راكي كيما اختي وبارك ربي الله يحفظك فيك. إن شاء طلعتي الله. معايا وما حشمتيش وهضرتي وكاع بلا و normal. مزية. وكاش حاجة Have a nice day. هنايا كتبي لي في ال privé. I really appreciate it. And I'll give you my personal Facebook page. I don't give it to anyone. I only give it to I people really that live here in the appreciate States. it. Okay? Thank you so much. You're Welcome. بارك الله فيك. You have a great day. وفيك بارك الرحمن. Have a good Bye. night. Good night. Bye. كيف أنا، ما شاء الله، شفتوها كي طيبة وجميلة كما يقول لك la voix تاعها تبان بلي انسانه ما شاء الله. كي تسمعوا الناس يهضروا بالطريقة تاع السلام عليكم bla bla bla، عارفون بلي الناس ملاح. وكاين اللي يطلعوا لك يهضروا لك الو حبيبتي واه كي راكي، هذوك شويه. I'm just kidding، راني نزعق. زيدوا، شكون راه باغي يطلع يهضر؟ هاو حوجيانا الانجليزية راهي تتقايس عندكم، اعطونا شويه. ها نبيل، ها راني نهضر معاك باه تعرف كيفاه تهضرها وكيفاه. زيدوا، شكون راه باغي يطلع؟ يا اليوسفات، قلت لكم ما نطلعش الرجال. راه عندي واحد، زوج، ثلاثة، زيدوا عندي ربعة تاع يوسف راهم باغيين يطلعوا. غادي نسقسيكم انتوما نساكم، est-ce que تخلوهم يهضروا مع الرجال في ال live؟ No. كيف راكم باغيين تطلعوا مع امراة متزوجة في ال live؟ نحترمكم، بصح انا راجلي ما يحبش، صافي لازم نحترم رايه. قولي ديري live على روحك بصح ما تطلعيش رجال معاك، parce que راكم عارفين كاين رجال اللي تجيهم حاجة bizarre. واه طلعتني على بالك، ايا يولوا يكتبوا لي في ال privé راكي sûre راكي متزوجه؟ No، ما نديرش لروحي المشاكل. رنوش، وين راكي؟ حماك شحال عنده وش يدير في حياته؟ What is it? Bring it. وعلاه راكي ترفدي في الكاباليه؟ وين راكي رايحه؟ صاي زعفتي، راكي رايحه. انا يا حماية عنده شحال؟ عنده في عمره اثنين زايد هو في 92. Leave it، جوري، go get a toy. روحي جيبي les jouets، لعبي ب les jouets. وعنده حانوت هنايا في الماريكان وقاري، زعما ناس ملاح. هذا هو مطلق، الحق يقال، مطلق بصح ما عندهاش اولاد. ومرته الاولى ديك الخطرة هضرنا عليها، مرته الاولى ما كانتش باغية الاولاد وما قالت لهش، خلاتها حتى كي تزوجوا طفرت، قالت لها اه كاكي مانيش باغي ندير الولاد، قال هاني باغي الولاد. هذا مكان. زيدوا، شكون باغي يطلع؟ اي راهم يروحوا لي. Anyways، طلعيني حمحامي نورا، ارسلي لي كيسموها، ارسلي لي كيسموها ال request. طلعوا نهضروا. راك قد وقدود شيء معناتها هذه. راشد سلمي فهمني. How long does it take to obtain your accent? Accent is not learned، Zig Ziglar. Accent is كما يقول لك هذه اللهجة تاع اللسان تاع طبيعي. كي كنت صغيرة بديت نهضر l'anglais. كي كنت صغيره، شو واحد كيدير الجمباز ملي يكون عنده 4 سنين هو يدير الجمباز، كي يلحق يكون عنده 20 عام يكون يطير. La même chose في ال language. راه قمل يخرج من شعرك، قال لك ها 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 مقملة، راه القمل يخرج من شعرك محفون. يوسف، بارك الله فيك على هذه الكلمة تاع القمل. انا يا ما عنديش القمل. ها راك باغي تشوف، تجي تفليلي مكاش القمل. وثانيا القمل ماشي حاجة عيب. تاني الناس كي يجيهم القمل، ما يجيهمش القمل، باش نفهمكم، ما يجيهمش القمل parce que مسخين. القمل يبغي الشعر النقي. هادو اللي تشوفهم مقملين شعرهم منقي. يقول لك ما تغسلش راسك كل يوم parce que يجيك القمل. So انت اللي راك تضحك تزعق وتقول راكي مقمله bla bla bla. انا مانيش مقمله، بصح واحد اللي فيه القمل هذه ماشي حاجة عيب، okay؟ غير باش تفهم. هنا كاين في امريكان ويجيهم القمل و normal. انت مازال عندك عقلية تاع انت مقمله وانا خير منك. راه غادي نغسل، غسل غير سنيك. انت تهضر مع واحد تغاشيه بالريحه تاع فمك والله. Anyway، شكون راه باغي يطلع نهضروا هضره زينه؟ ما تخلينيش. الاخت فاطمه، يا شكون ربح؟ راني امبانجليها. Yes، I'm searching for a wife from him. After 12 years old you develop an accent that lasts forever. Thank you Sarah، شكرا. Keep Kitty. ها وشكون ربح هذا؟ وين جيت؟ راني امبانجليتها، سموها رنوش اسبوار. يا ليت رمضان وقت مر فطور ووقت كيف كيف نتفرجوا معك ان شاء الله. باجو، thank you، thank you محمد، شكرا. Mais c'est possible chaque fois. حبسي، شو قلتي لي؟ اه راحت لي. ها وقلعتيها وكتبتي لي وقلعتيها. اميرو، شا كتبتي لي؟ قولي لي شا كتبتي لي. معليش، ما تحشميش، ما تفاصوش نقرا. حكين شوية على امريكان، كيف دايرة المعيشه؟ المعيشة زعما كيف يقول لك، المعيشة هنا في امريكان، انا يا مين كبرت هنا كاع حياتي، زعما تجيني عيشه بسيطة parce que موالفه هنايا. واحد اللي يجي هنا من الجزائر جديد عنده experience واحدة اخرى parce que يتعلم اللغة من جديد، يتعلم الخدمة من جديد، فهمتوا؟ انا ياك اللي كبرت في ماريكان تجيني زعما طبيعيه، normal. وكاين فاطمه، تعجبيني بزاف بزاف، انا من وهران. thank you ام ريتاج. هاو لازم تشوفوا الناس كي يعايروكم الصوالح، لازم خطرات نفهموهم parce que حنايا في الجزائر عندنا، شوفوا، عندنا المراة كبيرة عيب، وحده كي تكون كبيرة تقول لها شيبة النار ونجلده، هذه عندنا عيب. وحده فيها الشيب تاني عيب، صبغي شعرك، ما ديريش الشيب، حشمي. واحد فيه القمل عيب، واحد معوق عيب، واحد عندها Down syndrome ولا فيها مرض من عند ربي عيب. هذا العقلية تاعنا لازم ن éviter و هذا العقلية niveau bas. كي تبداو تزعقوا على الناس بالصوالح that's out of their control. هذا قال لي زعما راني مقمله، غادي نزعف منه؟ ما نزعفش خويا، القمل راه هنا القور ويجيهم القمل، شرك حاسب راه هنا القور ويجيهم القمل، هذه القمل حاجة تاع ربي. anyway، شهر رمضان كيف في امريكا؟ شهر رمضان في امريكا نقول لكم صامت لامط. انا شهر رمضان نبغي نتفرج عليكم انتوما. طلعيني راني نعسها. ام يونس، ها حبسي نحوس عليك، رسلتي لي ولا ما رسلتي؟ هاكي وينه؟ هيا طلعي ام يونس وشاهيناز نطلعك موراها. ورنوش وراكي؟ هاو واللي عنده كاش سؤال، هاو راني قلت لك طلعي. قارعوا، تشوفوا، قارعوا. زيدوا، شكون راه باغي يطلع؟ send invite. ربي يحفظك وربي يوقفك واحترم بعضاكم، وفيديو يعطيكم الفائدة الجميلة. thank you. حبسوا تشوفوا شكون غادي يدخل معنا اليوم دروك. الو. wow. راه الو. قريب ال live يلحق لي 1000، حتى كي قلت لكم شكون الو. ربح وكاع لي طلعتوني. معليش فاطمة بن، راني قريت تعليقاتك دروك، راهم دروك طلعوا لي. حبسوا. الو الو. نرحبوا ب our next special guest، نقولوا هنا بلونجي، our special guest on live غادي تطلع معنا. الو. الو، السلام عليكم. السلام عليكم. راكي تسمعي فيا؟ الو فوزية، c'est hi فوزية. فوزية. راكي تسمعيني ولا no؟ Yes, very well. How are you doing, my friend? I'm fine. And you, my best friend. I like your I'm love. doing great. راكم عاجبيني، راكم تطلعوا تهضروا l'anglais، ايوا تلعبوها لي في ال commentaire، ما تفهموش، راكم تعرفوا. Really? Yes, you are speaking very well. Thank you, thank you. Because I am working with American company here in Algeria. This is why. كي يسموها ال company فوزية اللي تخدمي معاها؟ Is Anadarko. Oh, okay, that's nice. Anadarko. That's nice. Anadarko. Yes, it is oil company with Sonatrach. السوناتراك، صح، السوناتراك قالوا في الجزائر هذه company كبيرة، ياك؟ Yes, very big company. فاطمة، هذه la compagnie تاعكم وما تعرفيهاش؟ كي يسموها؟ سوناتراك، ما تعرفيهاش تاع بلادك؟ سوناتراك تاع الجزائر، واه. ايه. بصح في الامريكان ما كاش سوناتراك. لا لا، ما كاش سوناتراك، mais on a des partenaires، عندنا شركاء تاعنا des Américains. واه واه، no، بصح نعرف سوناتراك تاع الجزائر. Yes, you are beautiful woman. Thank you so much. Thank you نموت so عليك much. يا فاطمة، شحال نحب les lives تاعك، comme Thank je you so suis much. وانا ال live تاعي نديرهم زعما كيما يقول لك يقتلني ال vide. لا لا. parce que راني وحدي هنا في اوهايو، زعما ما كاش بزاف الجزائريين. بصح و des فاطمة fois نتفرج على ال live الاخرين و بغيت شوفي. ندير ال live زعما نظيف وشباب و تاع عائله. فاطمة. انا ما نقدرش نتفرج les live ات الاخرين مع مصطفى ولا مع اولادي، خطرات ما تعرفيش يخرج. عندك des lives extraordinaires، ما شاء الله. Thank you so much، شكرا شكرا. والله ما شاء، بارك الله فيكي، شرفتيني. Thank you، ان شاء الله تزورينا هنا في إن شاء اوهايو، رواحي نرحب بك. راكم كاع كيما نقول لكم، كي دي راكم تفرجوا عليا تحترموني، راكم كاع my family. على بها نقول لكم السلام عليكم la famille، parce que انا دايرتكم كاع my family، بغى المليح وبغى الشينه، معليش. بارك الله فيك. شوفي par rapport les lives اللي انا نشوفوهم في les Facebook et cetera. Sincèrement انا pour moi نعطيك انا 10 sur 10، ما شاء الله. Oh, thank you. Oui, malgré محسوب des fois ما ديريش des discussions, par exemple des sujets importants ولا mais des lives clean، ما كانش حاجه هكا تطياح ولا، هذه اللي عجبتني فيك بزاف. Thank you so much. I appreciate it. نتوما كي تقول خطرات نخمم هكا شراني ندير، نحبس les lives، بصح تاني نتفكر الناس، نقول no، راهم بزاف الناس زعما يعطوني تعاليق شابين، غادي ما نحبش ال live parce que وانا كيما قلت لهم كاع، راجلي، كاين الناس يقول لك راجلك وين راه مخليك ديري live، parce que عندهم العقليه تاع الراجل كي يحكم في مرته totally يبلع عليها زعما كأن بنت ولا بنت صغيره. صح انا راجل داير فيا الثقه، ها سكتي علينا انتيا. So هكا نبغي نهضر parce que انا كبرت في الامريكان، عندي عقليتي different، نبغي نهضر على الصوالح مفيدين، كيما ديك الخطره هضرنا على Christmas. Christmas ولا مازال في الجزائر حاسبين كريسماس باللي عام جديد، وهذه faux. ايه c'est vrai، كاين ناس ما يفهمهمش، فاهمينها وما مش عارفينها، mais par exemple des gens اللي مخالطين هكا les gens يعني des chrétiens et cetera يكون على بالهم، mais des fois كاين ناس malgré مخالطينهم بصح يديروها exprès يفيتيو معاهم la fête تاعهم، كل واحد كيفاش. فاطمه، انا pour moi حبيت نعطيك une proposition. Sure. Thank you. If you choose, for example, if you choose for example, for each live, you choose important topic and we discuss with us. Yes. And you know ها سكتي علينا انت. I do that sometimes، بصح خطرات على غير ضروك شويه هضرت مع اختي، قالت لي كي ديري live ديري زعما sujet، كل خطره ديري sujet. قلت لها هذه تبان لك سهله تاع ندير sujet، بصح خطرات ماهيش سهله. خطرات عندي sujet زعما نهضروا عليه ونكتبها لكم في العنوان، وخطرات ال sujet يجيني كي ندير live، كي نبدا نهضر نتفكر صوالح نقول اب هذا. كيما البارح هضرنا على الغنى تاع الجزائر، هذه غير خرجت لي هكا، بصح it's a very good advice, thank you, I will take it. ان شاء الله. و en tous les cas انا واش نقول لك، انا نزيد encourager ك باه تزيدي ال live، باه تولي يعني ال live تاعك يكبر، ما يبقاش ما يبقاش ان شاء الله. ما يبقاش limité. فاطمه، فطوم، ما يبقاش limité، parce que علاه؟ Au moins باه تكوريجي de la femme algérienne par rapport les autres lives اللي راهم كاينين، فهمتيني؟ Exactly, that's exactly precisely علاه ندير ال live. هذه هي، parce que على بالك احنا رانا نشوفوا في ال live، راهم يشوفوا، كاين ناس des étrangers راهم يشوفوا منه من راهم يشوفوا غير في هذه تاع UK ولا مانيش عارف ذيك ولا l'autre ولا ما على باليش، l'essentiel حنا كل واحد الله يسهل عليهم. حنا ماذا بينا كيما انت هكا تزيدي كبري في ال live باه الناس تعرف كاين des Algériennes وكاين، فهمتيني فاطمه؟ Yeah, no, I totally understand. Thank you. Thank you. Thank you so much. To give me this Thank you so opportunity much. to discuss with you. Yes, it was a pleasure. Thank you. Thank you, Fatima. Fatima. Bye bye. Bye bye. شو كي غاية اللي يتفرجوا عليا، شتو كاع ناس ملاح وكاع متثقفين. Thank you, Sarah, so much for the stars. صحيتي سارة. Est-ce que ما والله ما نفهم français، غادي تطلعي لي تهضري لي ب français غادي نقعد غير نخزر، هذا ما كان. ندير باش نطلع؟ ارسلي لي كيسموها، ارسلي لي request. مات فاطري تازي، مات فاطري، انت راجل ولا مرأة؟ عندك 10,000 followers، قول لي. المشكل كي راني نطلع راكم تشوفوني ندير هكا في ودني، ال son ماهوش يخرج لي من ال iPhone منا، راه يخرج لي من تاع التليفون من. Thank you وهيبة. So كيما قالت لكم الاخت فوزيه اللي طلعت، وشحال من خطره نقولها لكم، انا كي راني ندير ال live راني نوري لكم زعما انا عقليتي كيفاه دايره، والكثريه من النساء الجزائريات وكاع النساء ما عندهمش العقليه تاع كحلو كحلو، تاع صفاق، وتاع فهمتوا، تاع صوالح اللي ماشي شابين، no، وتاع التطيح. هذو الناس كيفاه طلعوا في ال live ولاو زعما ناشطين. راكم عارفين هنا يقول هذا woman in the red dress، الناس تبغي هذا الدراما والصوالح، وانا مانيش تاع دراما، انا تاع خطرات، كل خطره تجيني هكا sujet نهضروا عليه. هذه صارت كاسيت راهي كيما انايا صغيره. زيدوا شكون نطلعوا؟ شكون اللي ربح؟ رنوش اسبوار مازال ما طلعتش كاع ومازال ما شافتش. زيدوا شكون راه باغي يطلع؟ اللي راه باغي يطلع يرسل لي في كيسموها comprendo France يا يمينة. Je ne comprends pas français. Je suis compris only English, only anglais, okay؟ امين حاجي، ما نطلعش الرجال، راني رسلتلك. رؤوف، انت راجل ما نطلعكش. الله يبارك. اختي، انت وين عايشه؟ انا ساكنة في الماريكان، وبغيت تاني نقول لكم باللي واحد كيجي الماريكان، كاين اللي يجوا الماريكان. I can't open this. No، التليفون تاعي هذا، روحي غادي كي هاكي. تعالوا شوفوا، جات تحرم هذه. حبسوا تشوفوا، نعطي لها كاش حاجة تلها بها. شاشيت غادي نقول لكم بحقا، تعالوا تشوفوا، قالوا نعطوا لها les jouets. اللي راه باغي يطلع يرسل لي غير request. I want to explain something. Go ahead, explain away. حبسي تشوفي، نعطي لها. قارو قارو. جوري، do you want to play in here? Come. هاكي، باغي تحرمي عليا دروك؟ هاكي. واو، عندكم بالعاني بالعاني، شافتني قاعدة بتليفوني قالت لي لقيت تليفوني تحطيه. بو بير ويا راهي مشتت لي كاع القاش، زعما رانا مخملين، راهي مشتت لي كل شيء. اروح نقعدوا. جوري، الله يبارك، تستنى. Thank you جمال عشاوي. حنبوك رضوان، غادي تاع حنبوك بعثت لي iPhone 14، انا ما عنديش iPhone 14، انا ال iPhone تاعي 13. راك باغيني نرسل لك iPhone اللي انا مانيش كاسباته، كيف هذه؟ Je ne comprends pas la France, je. صحيتي حبيبه، راكي وريتيها لي. What about baby? Baby غادي ندخلها في كاش ديباره. ما نقولش هكا في ال live، راهم يشتكوا، راهم يشتكوا بالناس يديروا هكا. هذا قال لك ياك راجلك داير فيك ال confiance. Oui عبد القادر، راجل داير فيا ال confiance، هو راه المشكل. ما عندكش الحال، انا نخدم، انا خدامه قارية على روحي صافي. وحده اللي تخدم واللي تقرا زعما ممنوع عليها الفيسبوك ولا كيفاه؟ علاه واش راها دايرة؟ ما تردوش على هذا، كيسموهم، ما تردوش على هذو اللي يكتبوا لي commentaire تاع ديك الخطرة هضرنا عليهم تاع راكم بهدلتنا. هذه الكلمة تاع التبهديل راهم يرقدوا وينوضوا بها تاع التبهديل. نخبركم على هذا، ماشي غرضهم هذا الشيء، parce que راهم موالفين يدخلوا live تاع الناس واحد اخرين ويلقاو السب والطياح والصوالح. صافي هما كيما يقول لك automatically، automatiquement يحسبوني كيما هما. هما ما عارفين والو، خليهم، بالك ماهوش عارف، بالك تخلوا direct حل فمه، you don't know. خليهم يهضروا. نديروا، شوفوا، وحنا درنا، انا درت معاكم، قلت لكم ما نزيدش نرد على الناس اللي يكتبوا لي صوالح ماشي ملاح، parce que نخليهم هكا يهضروا، okay؟ وانتم تانيت اللي يكتبوا الا يطيحوا تاغوني باه نفليطوكسي. انا ما نقبلش الطياح عندي في ال live. انا بولادي، عندي ربع دراري ما شاء الله تبارك الله، وعندي راجلي، متزوجة قريب 12 عام، وفهمتوا؟ وضروا كل واحد عنده كما يقول لك عنده their limits. كاين يقول لك راجلك انا مرتي ما نديرلهاش الفيسبوك، بصح يخليها تعوم في la piscine normal بال deux pièces. وكاين يقول لك انا مرتي معليش دير الفيسبوك، بصح تلبس مسطوره برا. راكم عارفين الحاله. كاين تقول لك انا مرتي ما ديرش الفيسبوك وما تبانش، بصح فهمتوا كيفاه؟ كل واحد وعنده what's going on in their life، ماشي كاع كيف كيف. Anyways، تعرفي طيبي بوراك اختي؟ البوراك، البوراك سهل ماهل، اللي ما يعرفش يطيبه، شكون اللي ما يعرفش يطيب البوراك؟ The problem انك قلتي ما نطلعش رجال. No، ما نطلعش رجال. هاو كيف عبد القادر، انا راجلي يقول لي زعما هو déjà في الحق ما قاليش ما تطلعيش رجال. انا ما نبغيش نطلع رجال، متزوجه. انا كي نطلع راجل معايا في ال live لازم يكون مصطفى حدايا هكاك. باش تهضروا مع مصطفى وكاع، بصح باش نطلع نتايا تقبل مرتك تطلع رجال معاها في ال live، كلي راك تهضر مع مرا في التليفون. هذه زعما ما جايش، معليش تناقشوا معايا هكا مور الاخر، بصح باش نطلعكم هكا انايا I'm not comfortable with that. فهمتوا كيفاه؟ I'm not comfortable، زعما هذه it's past my limit. انا ناس ملاح فعلا، بصح راجل راه باغي يهضر معايا، يكون معايا راجلي يتناقشوا. بالك هذا الراجل نطلعه يعايرني ولا هاو لازم لي حدايدي حدايا يعطيه الحس، هاو كيفاه. Bonsoir فاطمه، bonsoir. طلعيني راني نعست. ام يونس طلعتك ودرت لي decline، هاو كيفاه. Don't take bad comments. I won't. I'm just راني غير زعما نفهمه. شكون باغي يطلع؟ حبسوا تشوفوا، I'm gonna remove all these requests parce que راني اللي ندير لهم accept ما مش يطلعوا، راهم يحشموا ولا مش عارف. قالوا ما ترسوليش، كي نقول لكم رسولي رسولي راني. Okay، اي اللي راه باغي يطلع رسل لي، تشوفوا دروك accept my request. Okay، كل واحد وحياته، كل واحد وحياته، بصح حنايا باش ندخلوا في حياة الناس وكاع هذه شوية grave، فهمتوا كيفاه؟ ومانيش نقول لكم كاع نساء ملايكة وكاع رجال شواطين، no. كاين نسات اللي راكم عارفين اللي شوية قباح، بصح كيما يقول لك وحده كي تكون زعما شاده روحها، وزعما ماني نعاير فيكم ما والو، كي تدخلوا لي تقولوا لي بهدلتوني بهدلتونا، انا كي تقولي لي بهدلتكم انا مانيش من فاميلتكم، ماني اختكم، ماني زعما اللي راكم تقولوا هكا، انا خت كاع الناس، بصح اللي راكم تقولوا هكا زعما انا كي تقولي بهدلتوني راكي بهدلتي بيا، انت شكون؟ Anyways، حبسوا تشوفوا. ام اياد عبد المنصف غادي نرسل لك طلعي. واش معناها طلعيني؟ سونيا شلاغم زعما نطلعهم في ال live تاعي ونهضروا. يعطيك الصحة اختي، كلامك حلو، thank you خيره. No، ماشي اللي جاي يطيح، ماشي اللي جاي يطيح ولا يسب، no. بصح ما تعرفوش، ماشي نقول لك زعما انت غادي تطلع معايا تطيح لي. كاين رجال راني عارفه كاين رجال very respectable، بصح انايا je préfère كي نطلع راجل معايا يكون معايا مصطفى، ما نطيقش نطلع غير راجل هكا، ما جاياش. راك عارف انت تخلي مرتك تطلع رجال معاها او كيفاه؟ ها راني غير نقول لكم هذا this is my limit. نهضر معاك هكا نتناقشوا هكا في الاخر، بصح باش نطلعك وتهضر معايا انا ما I'm not comfortable، كلي راني نهضر في التليفون مع راجل، هذه ما جاياش. And I hope you respect it. زعما انا I hope كما يقول لك تتقبل هذا my limits وتجيك normal. Connection failed. ما طقش نطلعك مادام خليك تطلعي live ودير، مادام مخليك تطلعي live ودير confiance، of course. وراه المشكل؟ What is it mama؟ Come here. Of course، وراه المشكل؟ هاي وداير فيها live، داير فيها confiance نطلع ال live. ايا تخيل نطلع ال live ونولي نطلع الرجال معايا في ال live، صافي ال confiance ما كانش، راكي تهضري مع الرجال، علاه راهم يحوسوا يهضروا معاك الرجال في ال live؟ فهمت كيفاه؟ انت ماكش باغي تفهم. So anyway، راك جبتها عبد القادر. So anyway، let's move on from this topic because I'm not changing my mind and let's talk about something else. صاي هاك هاكاك جوري، زيدي زيدي، انا نقي وانتي تربلي، ما عليش. هيقول لك الدراري كيما هكا. انا عرفت قليل من انجليزية ولهذا تبعوها تقفي انجليزية رائع. Thank you روسا، thank you so much. اللي ربي راه نعم عليك بالرزق وعاوني الفقراء والمساكين، ربي يبارك فيك ان شاء الله. فضيل راني ندير كيما زعما كيما يقول لك راني ندير كيما نطيق ندير، فهمتوا؟ انا لو كان جات عليا زعما لو كان جيت رئيسه ولا بالك ما نكونش رئيسه مليحة، بصح راني عارفه كي يبغوا يجوا يخرجوني من البيرو يقول لك صايتي ما كاينش رئيسه مليحة. تعرفوا ذاك الدراهم تاع الفندق الجزائر نقسمهم كاع هاكا سكارايا، هاك انت 100 مليون جزائرية، هاك انت 100 مليون، هاك انت 200، ها راكم عارفين. وعليكم السلام، كي راكم دايرين؟ شكون اللي ربح concours رانوش espoir؟ راني حطيتها هنا بصح ما دخلتش كاع. هاي نوال جرمومي، كي راكي؟ So anyways، كيما يقول لك شنو كنا نهضروا؟ واه كل واحد عنده la limite تاعه. كاين اللي زعما كاين they're comfortable with that، كاين اللي يطلعوا رجال معاهم في ال live they're comfortable، انا I'm not comfortable. We talked about it. Great. زيدوا شنو نهضروا؟ راني حاب نخرج نخارج، شي معناتها نخارج. وعليكم السلام خالد، كي راك داير؟ اختي فاطمة. التبهديل ما شوفهمش جايين ال live تاعك. I don't know، هذه تاع هذه القضية تاع التبهديل، I don't know شا راني ندير باش نتبهدل. راني نبهدل. كاين اللي يقول لك روحي ستري روحك. ضروك شوفوا، هذه العقلية تاع روحي ستري روحك تلقايها تخرج غير من عند راكم عارفين، ما يبغوش يشوفوا مراة. خبركم على les live ات الاخرين طلعوا ولا ما نخبركمش على راهم شايعين؟ parce que هذوك ما يمثلوش المراة باحسن طريقه، زعما يمثلوها، زعما يزعقوا عليها، عندكم كراي تبهدل، عندكم blah blah blah. بصح كي يشوفوا مراة قويه، زعما she's very strong، عندها personality شابه، وزعما ما تقولش الكلام الكبير، كيما تجيهم هذه threatening. كيف هذه مراة غادي الناس يبغوها؟ هذه toxic masculinity. انا راجل نقول no، تبغوا تحبوا واحد في ال live respectable، غير الرجال يكونوا respectable، النساء ما يكونوش respectable. لازم النساء يكونوا كاع كيما دوك ال live ات تاع التبهديل وندخلوا نعايروهم. بصح وحده ما تعاير ما تطيح ما والو، no، لازم نحطموها. وانا معايا ما تربحوش، انا عقليتي كيما هكا. سمحوا لي لكم تقولوا لي عاونيك بالدواء. راهم دخلوا لي حبسوا. شوفوا هذا شو قال لي ب l'anglais. He said, take care of your child before you take care of others. For well-ordered charity begins with oneself. رباطي الغزال، شكرا على هذا التعليق تاعك، parce que غادي نفهمكم. هذا قال لي زعما تهلاي في ولادك قدام لا تتهلاي في الناس واحد اخرين. بغيت نفهمك كيسموك الاخ رباطي الغزال، الرباطي من الرباط وقيله. غادي نفهمك، انا ولادي الحمد لله ما خصهمش. انا لو كانوا ولادي خصهم، bien sûr ما نديرش. راك شايفنا ساكنين في براكه ولا راك شايفنا نطلبوا برا باش ما. انا ولادي الحمد لله عليهم. انا يا كي راني ندير المسابقات وراني نعاون ونصدق، c'est-à-dire my kids are already taken care of. انا يا ولادي بلا ما زعما نقول لكم نزوخ ونفوخ، نعطيكم غير مثال. انا ولادي غير sport تاعهم، les activités تاعهم راهم يستكلفوا. كاين الناس ما يخلصوش الكريه في الشهر بالدراهم اللي نخلص على ولادي باش يديروا les activités للمستقبل، parce que راني باغيتهم يروحوا الجامعة ما نخلصش عليهم، راكم عارفين selfish، parce que هنا ال sport واحد اللي يدير مليح في ال sport ويخلصوا ليه الجامعة. so باش تقول لي تلهاي في ولادك، انا بلا ما انا احسن ام عندي تبارك الله ربع دراري، احسن ام، كل واحد دايرت له كما يقول لك مستوى تاعه. بنتي دير gymnastics، راهي من 4 سنين تتريني gymnastics، عندها 7 سنين. ولدي يدير تايكوندو، عنده 10 سنين، غادي هذا الشهر ان شاء الله يعطوه ال ceinture الكحله ويدخل MMA. ولدي الصغير 4 سنين دخلته MMA. بقات هذه الصغيرة كي تقفل 3 سنين، كي تبدا تتمشى زعما مليح مليح، ندخلها الجمباز. ما تخممش عليا وعلى ولادي، okay. بصح هذا ما بغيت نقول لك، ما غادي نعايرك ما والو، parce que انت بالك خطرتك الاولى تدخل ما تعرفنيش، بالك شفتني هكا خلعت، wow هذه مراة، I'm threatened، I'm triggered، كما يقول لك ب l'anglais I'm triggered. نشوف هكا مراة تعرف تهضر وكاع، no، ما كاينش منها. هذو toxic masculinity، هذو selfish، كما يقول لك واحد يكون égoïste، يكون يبغي غير روحه ويكون هو زعما زعيم رجله، ما يبغيش المراة الفحله. المراة الفحله تبان له threatening، هذه مراة فحله غادي تجي تديها عليا، jamais de la vie. راكم عارفين ماشي كاع رجاله، كثريه رجال يوم يتفرجوني ما شاء الله عليكم سكر، okay. بصح وكاين ثاني تنسى لي كيما هكا تدخل وحده هكا تعايرك ولا، بصح نسى وحده مرا كي تعايرني معليش، parce que نساء فيهم هذيك تاع الغيرة وكاع، صح مرا غارت مني معليش، it's okay. راجل كي يدخل انا تجيني bizarre، يقولوا لك la même chose، زعما يبغوا يتحكموا، عندهم هذا ال toxic masculinity، نحكم في مرتي ونزيد نحكم في اختي ونزيد نحكم في حتى نساء اللي ما نعرفهمش، parce que انا راجل، انا زعيم، انا سبع، لازم نحكم كاع في النساء تاع العالم. ماشي كيما هكا يا الاخ، ماشي كيما هكا. قالوا لك طلعيني وراكم ما مشي يخرجوا لي اموله او حبيبه، روحي نطلعك انت، انا عارفك بصح طلعيه، ماشي نرسل لك الاخر ما تطلعيش. واش معناها MMA؟ MMA mixed martial arts، هذوك اللي يدابزوا تاع بصح وبصحيح الدم يسيلو كاع. بصح ولادي ما نخليهمش يدابزوا هكا، غير يترينو باش واحد ما يحقرهمش. so الله يبارك، ربي يحفظكم ويبعد العين عليك اختي. شكرا، thank you ميمو. هذا مكان سلام الجميع، ما تنسيش المشتلى كتب البستانية والحديقة ابعتيلي. كيفاه سمار قلت لي؟ ما فهمتكش. thank you فوزية، شكرا، نحبك، انتي بنت اصل وانا نحب. ها ربي يحفظهم ويبعد عليهم العين. شكرا جون. هاك ستي مرا ولا راجل؟ حبس تشوفوا شكون راه باغي يطلع. ها راني نبغي نطلعكم وراكم ديروا لي decline. ها كيفاه. So read my comments and understand something about it. صح، اكتب لي عبد القادر نقرا لك ال commentaire. حبسوا راهم. السلام عليكم. وعليكم السلام. How are you, my lovely friend? I'm very fine, and you? I'm doing good. Thank you so much. I appreciate all of your support. I'm very happy talking to you. Thank you. كي راكي؟ منين انت؟ اولا منين من الجزائر؟ من العاصمة. من العاصمة. اهلا وسهلا بك. شكرا، شكرا جزيلا. على بالك اللهجة تاع العاصمة تاع الجزائر تجيني كيما اللهجة تاع les Anglais اللي يسكنوا في ال UK proper. Okay. فهمتي كيفاه؟ نعم. زعما تجيني proper تاع كيفاه يقولوا حقا. حبسي تشوفي، parce que انا عندي صاحبتي intime من العاصمه، هي قبيليه بصح يهضروا تاع ايه فهمتي، لالا وبابا ويما. بابا ويما وانعم ومعليش. ايوا تجيني كيما يقول لك proper دارجه ماشي Arabic تاع الفصحى. كي راكي دايره؟ احكي لنا شا راكي باغي تقولي. Nothing special. Yeah. I appreciate that you have changed and you finally decide to consider my advice, not to be angry with the negative people. That's all. Yeah. No, أنا advice نديهم لكاع الناس. أنا خطرات هكا يقولوا لي تبدلي. أنا يا بروحي شوفي كي تشوفيني أنا بروحي زعما كراني لابسة البدعية غير هكا لبستها زعما. أنا بروحي ما نلبس البدعيات وشعري نقبضه queue de cheval. I'm a mom كما يقول لك four kids. ما عنديش الوقت باه نزوق وندير وكاع. بصح خطرات ندير لكم كما يقول لك I take your advice parce que انا نعسكم تانيت. كي كانوا يقولوا لي راكي سمينه، ها سكتي علينا. Okay، ماش باغي تلعب معاك. كي كانوا يقولوا لي سمينه ونقصي، خطره الاولى زعما كنت نزعف، بصح تكاكيت باللي هادو الناس يبغوني راهم يقولوا لي هكا زعما. فهمتي كيفاه؟ درت الريجيم الحمد لله راني نقصت على جالكم، والله العظيم على جالكم. راكي هايلة ما شاء الله. Thank you so much. Well, thank you so much for joining the live. All the pleasure I was pleased to do. I'm very happy to do that. Thank you. And I really appreciate your lives. And you are the only one I'm following. Thank you so much. Thank you. Thank you. Okay. Until next time. حبسوا تشوفوا شكون راه باغي يطلع ثاني. مع السلامة. Bye bye. Bye bye. انت راكي تقولي bye bye. Ma belle, bonsoir ma belle, moi Amel de Oran pour la plus عجبتيني الله يبارك. صحيتي امل la blonde، امل بلوندا. دير لي abonner. شكون ربح؟ محمد رانا كاتبينها من تحت، رنوش Espoir من تلمسان. ربي يحفظك، انت محترم. انا نشوف محترمات محتويات تاعك، انسان محترمه ما يعمرش راسك بهذا الناس. Thank you عبد البحرين. وزعما انا كي نهضر لكم هكا مانيش ضد الرجال، انا يا جدي عندي بابا راجل وكاع، بصح راكم عارفين العقليات كي دايرين، وهذا الرجال اللي يهضروا كيما هكا مع النساء هما تاني مع الرجال يهضروا كيما هكا، قلة الادب. هذو اللي يقول لك، هذا اللي يقول لك زعما السطر يروح وكاع، هذا تاني قادر يروح الراجل يقول لها مغلوب مرتك. عندهم كيما يقول لك عقده في نفسهم وفي راسهم، باللي كيما راني علمتكم كلمة جديدة سموها toxic masculinity. Toxic masculinity، عاودوها معايا. Toxic، هنا في امريكا نقولها toxic masculinity. هذه يعيطوا لها الرجله toxic، زعما masculinity، زعما الرجله toxic، زعما الرجله ماشي مليحة، الرجله تاع بالعوج. كاين رجله رجوليه تاع بصح وبصحيح تاع les hommes كيما يقول لك، وكاين رجله تاع غير بالفم. غير بالفم لازم نفرض على اي امراة رايي ولازم ديرة. Surtout كيما في الجزائر كي تروحي هكا تمشي يولوا they start harassing you في الزنقة وكاع. هذيك toxic masculinity، زعما لازم تخرجي بالخوف. انا ما نخرجش بالخوف، انا واحد يهضر معايا في الجزائر نرد له الصرف normal. هذه تاع نقول لها هاي نعيط لك la police ولا كيفاه. هذه هنا في الامريكان ممنوع. Just so you guys know. شكون راه باغي يطلع تانيت؟ ارسلوا لي. اب اموله قالت لي طلعيني. حبسي اموله رحتي لي. شكون هذه تانيت؟ ياسمين بوزيدي. امونه عاودي ارسلي لي، راحت لي. تهضري English. Thank you so much. تحياتي ليك من المغرب. Thank you. تحية ليك من المغرب. المغرب قالت لك. مغرب، Morocco، Morocco يقولها كاسابلانكا. انت انسانه محترمه، نحبك بزاف بزاف. Thank you so much. حبسوا، شكون دخلت معنا؟ الاخت ياسمين. قالوا نشوفوا، سمحوا لي راني ندير التليفون هكا في ودني parce que مانيش عارف، مانيش نسمع مليح. Hello, you hear me? السلام عليكم، how are you? How are you? I'm doing very well. شوفوا لي طلعوا معايا تهضروا معايا ب l'anglais، sinon ما نطلعكمش، okay? How are you, dear? I'm doing good. انت يا منين You're اختي؟ gorgeous. I'm from Constantine. قسنطينة. على بالك انا jamais رحت لذيك الجهات تاع الجزائر، قسنطينة، باتنة. No, I've never been. Really? Why not? Parce que احنا كي نروحوا للجزائر يا نروحوا للوهران يا نروحوا لتيارت وتجينا بعيده، بصح هذه الخطره ان شاء الله كي نروح، راني باغي نروح parce que نقراو على قسنطينه هنا في الماريكان، وزعما كاين هذاك ال bridge وكاع شابه بزاف. Yeah, please do. You're welcome here. Thank you so much. شحال عندك من عام الاخت؟ I'm 21. In March, I'm gonna be 21. الله يبارك، الله يبارك. يبارك فيك. You sound very nice, very respectful. Thank you for watching my Thank you so lives. much. وشكرا Oh, على I love you. I the love you so support. much. And you have You're no شوفي أنايا I'm gonna do lives في المستقبل and I'm gonna give you guys my ideas، نعطيكم زعما the way I am and the way I think. ما تخافيش، كملي تقراي اختي، ياك؟ Yes, I do. I actually study English literature. That's amazing. Yeah. نعطيك نصيحة، is that okay? Yes, of Jamais course. Jamais تسمحي في قرايتك. Yeah, that's a نعطيك good نصيحة Yeah. Parce que قرايتك هي اللي غادي تسلكك من بزاف صوالح. ما غاديش تلقاي واحد يحقرك كي تكوني قاريه. راكي سمحتي لي، خطره درت live، واحد طلع قال باللي، وحده طلعت قالت باللي انا قاريه، وواحد جا بغى يخطبني وقال لي غير اللي قاريه في الجامعه ما تدخلش لداري، parce que علاه؟ باغي يحقرها. وحده كي تكون قاريه ما يطيقوش يحقروها. دائما حافظي على قرايتك and never give up, always follow your dreams، فهمتي؟ Yes. Thank you very much, Fatima. You're very welcome. Thank you so much for joining my live. It's a pleasure. Thank you. Bye bye. Good night. ما شاء الله، ما شاء الله. واللي ما يعرفش شا ما يعرفش HDNJ، مرحبا بك في تلمسان. شكرا، thank you. يا عندكم راهم يكتبوا لي بالهنديه وما نطيقش حتى ندير translate. حبس، شوفوا نطيق ندير translate، واه نطيق. قراو، شوفوا شا كتب، قراو هذا شا كتب لي: there is no one who is the one who is the one in the name of Allah، الله عظيم. وعلى احنا شرانا نقولوا MD عبدو الاول. Do you even understand what we're saying? Don't let them steal your joy, never. فاطمة حبيبتي، يادرا واش درتي لي فيها كوكا؟ ماما راهي غير كيما كملت العرس، كانوا يعرسوا. غدوه نجي نرد لك الخبر. Normalement امانتك راهي واجده، عطينا غير شوي وقت، شويه صعيبه. شوفوا دروك منا هكا كي ندير les concours تاع دراهم غادي نرسلهم Western Union، parce que هذه تاع ال CCP ونقرا حتى واحد يدير لي البلاد شويه صعيبه. Exactement، شويه صعيبه، راكم عارفين. شوفوا راه عندي la liberté دروك، راني نقرا مصطفى، كي يجي نقطع، راه يخدم. رحتي لتيزي؟ Jamais، تيزي وزو jamais رحت لها، بصح ماما راحت لها. انا باغي نشوف، شوف راني باغي نشوف الجزائر من قتل القنت. انا نفتخر، انا كي نروح لتيزي وزو راني باغي نشري جبه قبايل حره ونلبسها هنا في الامريكان و normal، وما عندهم ما ندخلهم فيا، تقول انا ما نخافش منهم. طلعيني ام يونس، رسلت لك كيسموها request ودرتي لي غادي نعاود نطلعك ودرتي لي block، ماشي block، درتي لي decline، I don't know why. الدراسة هي سلاح المرأة، yes. مش باقي يحقر، باقي امرأة تاع الدار، امرأة تاع دار. لازم تقول لي شيء معناتها امرأة تاع دار. قول لي انت شيء معناتها، لخاطرش كاينه هذا المعنى تاع امرأة تاع الدار، c'est-à-dire خدامه، شغيله الدار، تخدم لك على الدار وتربي لك ولادك وتزيد تبالك تسكن مع ماماك وباباك فهمت كيف؟ هذه ما فيهاش عيب، هذه normal. بصح امرأة تاع الدار ما يكونش عندها كيفاه غادي نفهمك دروك، هي ما غاديش دير فيك الثقه parce que انت قلت لا غير مرأة تاع دار. راني نشوفهم بزاف الناس يتزوجوا ومن بعد يقلبوا الفيستا، فهمتوا كيفاه؟ وانت بروحك normalement تحوس على تاين امراه قاريه، parce que ديك المراه اللي قاريه اللي راكم حاقرينها، هذيك اللي تعاونك في المستقبل تاعك، هذيك اللي تبني معاها، ماشي كاع المراه تاع دار. Non، كاين مراه نساء تاع دار ما شاء الله عليهم، بصح هذوك نساء تاع دار يستاهلوا هم الرجال، الرجاله زعيمين اللي يحموهم ويحافظوا عليهم، هذوك اللي يسواو مراه تاع دار. واحد اللي جايبها الرجله تاع toxic masculinity، هذاك مليح له غير المراة القاريه، مليح له غير المراة القاريه. ام يونس، راني شحال من خطره حاولت نطلعك، ما كيش تقبلي لي. كيسموها امال، قلت لي نطلعك تاني. حبسي تشوفي وين راكي امال. Oops، جيبوا لي زوغ. امل، راكي مانيش كاع نشوفك، راكي راسلتي. Why? Let's see who else. نطلعوا one more person ومن بعد لازم نروح parce que الصغيرة راهي دايرة حاله هنا تحت. لو كان نوري لكم شا دارت تحت، شوفوا دوك نوري لكم بالخف. Oh, hold on. السلام عليكم، how are you doing? Allô, Hi. Fatima. How are you, my lovely friend? الحمد لله, je suis très contente اللي حكمتك enfin. Thank you so much. حقا انت من مونريال؟ À Montréal, j'habite à Laval. لافال. نخبرك، انا شحال شوفي، انا عندي خالتي في مونريال، تعرفيها؟ اسمها هاجيره. Oui, قلتي لي plusieurs fois, oui. أنا j'habitais à Montréal pendant 7 ans, mais ça fait 3 ans que j'ai déménagé Laval. Je préfère Laval, hein, parce que شوية خفيفة الدنيا لهنا. مونريال عادت بزاف trop achalandé, trop, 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 mais bon. Je peux pas parler en anglais. شكون عندي؟ بالك تعرفيها، عندي مرت عمي اسمها قادرية، ما تعرفيهاش؟ نقول لك فاطمه، les noms, ça me dit rien، بصح بالك كون نشوفهم de vue، نتلاقاو des fois في des malls ولا في des on sait jamais, des petites fêtes هكا entre femmes. Des fois نشوفوا بزاف لي نتلاقاو بزاف، بصح les noms والله ça me dit rien. Yeah، انا شحال من خطره، انا كي كنت صغيرة كنت نروح لموريال 3 months، نضرب 3 اشهر. كان جدي وجداتي الله يرحمها كانوا ساكنين في موريال، شحال وقيلا سكنوا تما like 6 years، 6 سنين هكا. وتانيت عندي خالتي تسكن، وعندي خوالي زوج، وعندي عمي يسكن تما. صافي عندي بزاف. Déjà كنت في موريال غير في هنا في جوان، رحت عرس بنت عمي. اه، شفت les photos. Je te suis depuis le début, Fatima. Donc كي تجي لمونريال, attention, de toute façon je te suis tout le temps. انا نخدم avec des fois في ال break نلقاك connectée, je me connecte، بصح je peux pas mettre بزاف le son، نحط les écouteurs, mais او تعرف je travaille dans une école, c'est interdit, donc شويه. Mais tu es très. Alors, regarde, الله يبارك, tu es une femme formidable. Tu es simple, tu es authentique. Tu es vraie algérienne. Tu vraiment. ربي يحفظ لك وليداتك، ton mari و la famille. شكرا، thank you so much. ربي يعيشك. Ok, je suis très contente. Fatima, donc نخلي je sais que بزاف حابين يطلعوا معاك. Okay، ان شاء الله. À la prochaine. ان شاء الله. ان شاء الله. Bye bye. Bye bye Fatima, je t'embrasse. Bye. Thank you so much. تعرفوا كي نفرح هكا كي تطلعوا تهضروا معايا، نحس بروحي كلي for real I have fans اللي يبغوني ويعزوني، ماشي غير بالهضره، راكم عارفين. شا جيت نقول لكم؟ انا يا كي بديت ندير le live، غادي نقول لكم الصح، when I started my live journey كانت تقول لي خالتي وماما: البسي مليح، سقمي هضرتك، وكنت زعما منعوني، ما خافوا باللي الناس كي ندير ال live بحقيقتي هكا، نهضر normal عادي وما نفريميش وما نتقزوتش، غادي ما يقبلونيش في ال live. وانا نقول لهم انا طبيعتي كيما هكا، بغاوني بغاوني، ما بغاونيش الله يسهل عليهم. وما شاء الله ال live راه طلع لي اكثر من اللي كنت نتخيل بلي ال live يطلع لي. شتاهي با؟ حبسوا تشوفوا، راهي تخدم فيا هذه. على بالكم انا ما نتكبر ما والو، parce que علاه هنايا at the end of the day we're all humans، رانا كاع humans، غادي كاع نموتوا ونندفنوا، غادي كاع نرشاو في القبر، مكاش واحد اللي زايد عليه، فهمتوا؟ What is it, baby? What do you need? مش عارف على غادي تسقي. انا غادي شوية ونقطع ال live parce que راه دعوه ظلامت وراكم نعسانين في الجزائر، parce que راه 12 تاع الليل دروك. What do you need? خوفي ما انا كنت عايشه في موريال. فاطمه نايس، طلعيني فاطمه، انا امال. قاري، تشوفي قاري. What do you need? What is it? This? شنو this؟ هذه؟ Okay، هيا روحي دروقي. خليني خليني، الله يبارك. Thank you so much. Anyways، وانا كي نهضر كيما نقول لكم نهضر الصح، انا اللي تجي في قلبي نهضرها. خطرات نكون غالطه في الهضره، ولا قبيلة واحد شيباني عايرني، دخلت غاضني، قلت normalement ما نردلهش ونقول له صوالح هكا parce que كبير، tellement يعني parce que راكم عارفين كاين الشوابين اللي عندهم dementia، بالك ما كانش عارف شا كان يهضر. راني متاسفه دروك. Anyways، معليش عايرتني، بصح راك قد جدي، فهمتوا؟ نحترمك، it's okay. شا قلتي لي؟ خصني وحده. I'm not gonna read that. Next. J'ai ma sœur aussi à Montréal. مونريال شابه بزاف، على بالكم خبرك على نبغي مونريال، parce que مونريال فيها community تاع الجزائريين بزاف. صافي، كي تروحي تما تحسي بروحك اللي راكي في فرنسا، وعندهم حوانيت تاع الجزائر. شوفوا، انا السميد تالي فيهم السميد الرقيق، قلت لخالتي جيبيه لي من مونريال. كي رحنا Thanksgiving جابت لي زوج شكاير سميد. كلي كاين صوالح تاع المواد تاع الجزائريين تما بزاف، وكاين زعما نقافات وكاين العبايات شابين. هنا في الماريكان، surtout في الاوهايو، ما تلقى والو تاع الجزائر. الكارانتيكا، باش ندير الكارانتيكا لازم نروح الحانوت هندي ويبيع لي الحمص الفارينه، parce que هما يخدموا بداك الصوالح، كان ما عندهمش. يلا تنجمي تعاونيني بدواء؟ So الدواء حبيبه الجبه جاتك تهبل، بصح عليك. الدواء، just so you guys know، الدواء باش نطلعكم. ياه رضوان، راك بديت تشكل في الهضرة تاعك. الدواء باش هنا نبعثوا لكم، نشرو لكم الدواء، surtout الدواء تاع كيما واحد سقساني عنده اختها فيها Crohn's disease، بغات Pentasa. هنا في الامريكان ما يعطولكش دواء بلا prescription، لازم prescription تكون تاعك. انا ما نطيقش ندي prescription تاع واحدة اخرى، و en plus من الجزائر، طبيب ماشي حتى ماشي من الامريكان، ونقول لها عطيني دواء، ما يعطوناش. ماشي كي بالك في l'Europe كيما هكا. حبسي تشوفي شكون راه باغي يطلع تاني. قالت لك طلعيني، وين راكي مولا؟ هاكي وين وصلتي؟ حبسوا نعاودوا نطلعوا مولا. امال، اللي راكم جدد معايا ديروا لي abonner، ما تحشموش. راني محتاجه دواء بين طازه. فرح، ما نطيقش نرسل لك، I'm sorry، I can't. البرد بزاف. You can find دقيق رقيق، بصح ماشي كيما تاع الجزائر، ما يديرش الجلوتين كيما تاع الجزائر. راكي عارفه تاع الجزائر، الدقيق تاع السميد تاع الجزائر وحده. كي ندير البغرير، البارح درت البغرير 100%، بصح كي درت السميد تاع مانيش عارف جايني هاك وهاك، ما خرجش شباب، والله العظيم ما خرج. كي جيتي طبيعة عجبتيني بزاف، thank you so much. اموله، راني رسلتك باه تطلعي، طلعي. ما شاء الله تعجبيني، مؤدبة ومتربيه. صحيتي خديج. كاش فايده؟ خلاصنا من قصة حياتك. محمد الامين، اخرج من ال live، ça y est، ما لقيتش الفايدة في ال live تاعي، خرج روح لقى الفايدة تاع اللي راهم يعايروك وفهمت كيفاه. There's a lot of lives اخويا. ما عجبكش هذا ال live محمد، مرحبا بك، خرج وما تخليش الباب يخبطك على الخرجه، okay؟ وعليكم السلام سعديه. زيدوا نعاودوا. اموله، راني شحال من خطره سلتك ما كنتش تطلعي، وانا ما نطلعش بزاف في ال live. الناس معايا في ال live، انا خطرات نطلع. So this is very، كما يقول لك، it's a very rare occasion, take advantage. هذه occasion زعما ما تجيش كل خطره، profitez. مساء الخير من تورونتو. اسقاس مقاس، moi j'ai la famille مونريال، كبرت فيها 20 عام. اسقاس مقاس ناديه، thank you so much. تاع الجزائر خير، واه راني عارف تاع الجزائر، انا جربتهم كاع. انا خطره الشكاره تاع السميد خسرتها على بال بغرير ما بغاش يخرج لي. Here baby، there we go. قارع. Anyways، انا غادي نروح نخليكم، ان شاء الله غدوه ندير لكم ال live، نروحوا نشوفوا الديار هنا في الماريكان كي شابين، وتطلعوا معايا ان شاء الله باذن الله ونشوفوا الدار. يا ودي والله العظيم. Thank you so much guys for watching. I hope you have a great night and remember, always be kind and always be respectful. Goodbye.